له عمول شو ما بدك وهو كمل الباقي. أنا لبست أكثر من 5-6 مرات بالمسلسلات، وهلأ بالتياتر كنت أكثر من 3 أشهر عم بلبس فستان عرس، وجيت عمل لي يمكن فستان الخيال، يعني يلي حتى بمخيلتي مش موجود عليه، لأنه عارفة كتير منيح شو حيقدم لي. لا، بعيد جدا عن ال domaine، بعيد عن الاضواء، بحب شغلي، بيحترم شغلي، موجود حتى around بكل المحلات اللي انا موجودة فيها، وحدا كثير supportive وجنتلمان، بيشبهني وبيشبه بيئتي، وبيشبه انا الاسس يلي ربيت عليها.